كل وقت يا اخوي وروحي بيك متولعة، وحبك نابت بهالروح ما حد يقدر يطلعه. وادعي لك نهار وليل وانطر يمته الرجعة، مثل ام الولد يا اخوي تدعي وهي مفرعة. ومن نذكر رحت عني تلال بعيني الدمعة، ومن نذكر رحت عني تلال بعيني الدمعة. شايف انت يا اخويا واحد ينسى كل ربعه، وتدري الصبر مر يقطع عليك شلون انا جرعه. غيابك والله فت الروح سمياه ترى يبلعه، وحرق الشعر طاح عليك الحزن لجلك انا تبعه. ولأن انت ولي في الروح غرامك ما حد يشلعه، ومعزتك بالقلب للدوم تبقى وهي متربعه، ومعزتك بالقلب للدوم تبقى وهي متربعه. وصوتك من تخابرني طيب الروح لو سمعه، وسولف للي يجي يمي اخويانا الوفا طبعه. واظن لو يحكي بالديوان كلامك تصير بي لمعه، وروح الغير قوة حيل تظل حزنانة ممتنعة، وما حد يلحق ابن امي المحنة بقلبه مجتمعة، وما حد يلحق ابن امي المحنة بقلبه مجتمعة. يجيني من يصير العيد لعد بابي ترى يسعى، اخوي الرافقاه فد يوم على فراقه يظل ينعى، اخوي الرافقاه فد يوم على فراقه يظل ينعى. وظن انا بغلات البيه يمكن والله يتبعه، لان صادق وفي وحباب الطيبه بطبعه مطبعه، وحتى ويسفيه الراي هم باله هو يوسعه. ولو شاف الطفل يبكي يشيله بسرعة ويرفعه، ويواصل دوم ما يقعد ما عنده أبد قطعه. ويقول البشر يا خوان بس الكلمة والسمعة، ولو ردت على الإنسان بس تراب هي شبعه، ولو ردت على الإنسان بس تراب هي شبعه. وظل يوصيني بالأطهار محمد زهرة والكرار وحسن وحسين والتسعة، ويقول البشر أوصيكم بس أعماله ترفعه، ويقول البشر أوصيكم بس أعماله ترفعه، بس أعماله ترفعه.